الله مبروك. اهدى شوي. يلا روحوا ابو محمود. الرحيم. تقدم وقطع، حاولت قوات الاسد تقتحم من هون وتقدموا ان اخذوا عده نقاط من جبهة من قطاع جيش الاسلام في بيت نايم، والحمد لله احنا عملنا لهم كمين محكم وفضل الله رجعناهن وقتلنا 13 واحد منهم فطايس الليكن ورا وترمنا سلاح منن وحشوات وعده وعتاد، وفضل الله رجعوا مطرح ما كانوا. دمون مركب له منظار الكلب. الله اكبر، هيدا من العساكر، هيدا من الله اكبر. هاي هويته معنا. الله اكبر، الله اكبر. صواريخ الفي.